السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعيدة بلقاء بكم مجددا في هذا الفيديو، حيث سننجز تمارين الصفحة 52 من كتاب المرجع في الرياضيات المستوى الثالث، درس حساب محيط المستطيل المربع والمثلث. التمرين الثاني عشر: قياس محيط هذه البقعة. لدينا هذه الاختيارات بالمتر. هذا الشكل عبارة عن مثلث، محيطه هو جمع هذه الأضلاع، يعني جمع هذه القياسات. إذا 70 سوف أحسب 70 زائد 80 زائد 60 تساوي 70 زائد 80 زائد 60. في الوحدات عندي صفر. إذا 7 زائد 8 15 زائد 6 21. إذا عندي 210 أمتار. إذا الاقتراح الأول. Je calcule le périmètre des figures géométriques suivantes. Le périmètre du carré, c'est le côté. Alors le périmètre, c'est le côté fois 4, égale 16 cm. Ici, j'ai un triangle, la même mesure dans les trois côtés. Alors, j'ai 3 fois 3, égale 9 cm. Ici, j'ai le rectangle, la longueur, plus la largeur, le tout fois 2. 6 plus 3, c'est 9. 9 fois 2, c'est 18. 18 cm. Exercice 14. J'ai un jardin triangulaire, يعني على شكل مثلث, que je veux entourer du grillage. Je calcule la longueur du grillage nécessaire pour clôturer mon jardin. Je dois additionner les mesures de trois côtés. Alors 5 mètres plus 4 mètres, les mesures en mètres, plus 7 mètres. 5 plus 4 c'est 9, 9 plus 7 c'est 16. 16 mètres. La longueur du grillage représente le périmètre du jardin. التمرين الخامس عشر: حديقة مدرسة أحمد مربعة الشكل، قياس ضلعها 5 متر، بها أزهار. لاحظ أحمد مرور التلاميذ وسط الحديقة، فناقش الموضوع مع ليلى وريم. وقالت ريم: ما رأيكم أن نلف الحبل حول الحديقة 3 مرات ونجعل بين الحبل والآخر 20 سنتيمترا؟ قال أحمد وليلى: نعم الرأي، موافقان. واحسب محيط الحديقة. إذا محيط الحديقة هو الضلع يكرر 4 مرات. محيط الحديقة هو 20 مترا. كم مترا سيحتاج الأصدقاء الثلاثة لتسييج الحديقة ب3 لفات؟ لتسييج الحديقة نحتاج إلى طول الذي وجدناه في المحيط، يعني 20 مترا التي حصلنا عليها من محيط الحديقة. سوف أضع فيها السياج الأول، يعني 20 مترا، ثم السياج الثاني 20 مترا، والسياج الثالث 20 مترا. إذا لاحظتم أن 20 مترا تكررت 3 مرات لأن عندي 3 لفات. إذا 20 مترا التي هي المحيط سوف تتكرر 3 مرات، سوف تعطينا 60 مترا. إذا سوف نحتاج ل60 مترا لتسييج هذه الحديقة ب3 لفات. أشرح شفهيا لأستاذي كيف سأقوم بحساب محيط حجرة الدرس. عند عودتي للبيت أقوم بقياس محيط غرفة نومي. إذا هذه الأنشطة يجب أن يقوم بها التلميذ كي يستوعب جيدا درس اليوم. مثلا حجرة الدرس حسب الحجرة. إذا كانت حجرة الدرس مربعة الشكل فسوف نأخذ قياس الضلع ونضربه في 4. أما إذا كانت مستطيلة الشكل فسوف نأخذ الطول زائد العرض الكل مضروب في 2. بالنسبة للغرفة نفس الشيء أيضا، نكرر نفس القاعدة. قياس غرفة النوم أيضا حتى هي نفس الشيء. إذا كانت مربعة الضلع في 4، وإذا كانت مستطيلة الطول زائد العرض الكل في 2. إلى هنا أترككم في رعاية الله.
لا تنسونا من الدعم والتشجيع بالضغط على زر الإعجاب، زر الاشتراك، تفعيل الجرس، مشاركة الفيديوهات مع الأحباب والأصحاب. إلى اللقاء.